لسه يا فندم. ايوه يا جماعه. خلصت. امال انا جاي هنا ليه؟ تمام سيادتك. امال انا موجود معاكم ليه؟ الله يبارك فيك. الله يبارك لك. الله يبارك لك. تعال معانا. نعم حضرتك برضو احنا تعالي برضو من الشرق. الله يبارك فيك. دي مش محسوب فيها حاجه خالص. دول غير دول. دول غير دول. ما دي الزرع الجديده، الزرع الثانيه ورانا هنا باربع خمس شوارع. الناحيه دي في الشمال. العمدان دي 75 عمود بس. وانت المسؤول ازاي؟ سامعني؟ اعمل لي خط البيت. حاضر. خط. انا عاوز خط. فيها كام اسره وكم بالملي. كم بالوقت دي. خلاص؟ لا بدون مش كتير. لا مش كتير بس هو ما ادوش هنحسبهم. عاوزين نلعب في ده.